على وين يا ولد العم؟ على محطة يا ابوي. ما انا راكب قطر الحياة، وكل واحد فينا يليه محطة وينزل فيها وقت ما يكون الأوان. وأنا بقيت بخاف من المراية قوي، مبقتش أحب أبص في المراية، بتوريني شكلي ألاقي نفسي كبرت، وتلاقي شبابي ما بقاش بعافية. اني راكب مش عارف هروح على فين كده، بس انا عارف ان انا ليا محطة انزل فيها، وكل واحد لينا فيه عليه محطة ينزل فيها. ياه، انت الدنيا ليه مخصماك كده؟ مالك يا ابوي؟ يا ابوي، الدنيا ما بتخصمش حد واصل، كل واحد ليه قدر ومكتوب، وكل واحد يجري زي ما هو عايز، ويجري ويكسب ويفكر ويدبر، وكل في الاخر مكتوب. وكل واحد ما بياخدش غير نصيبه، وكل واحد له محطة زي ما انا قلت لك، ويركب في قطر الحياة دي وينزل وقت ما الحظ والقدر يقول. وكل واحد عليه وليه، وكل واحد عايش كده زي ما ربك بيدبرها له. وانا زي ما قلت لك كده برضك، انا ما بحبش ابص في المراية واصل. انا خاطب واحدة ليا 20 سنة، واتجوزت مراتي عليها، وما خدتش اللي انا كنت عايز اتجوزها، كل قدر ومكتوب يا ابوي. والشعر شاب والظهر اتحنى، وخلاص ما بقتش فاضل في العمر إلا الأحلام الشايبة العاجزة، وخلاص الطموح وخدت وقتها، وأنا خلاص راكب قطر الحياة وماشي في الحياة لحد ما يوقف ويقول توت. هو احنا بقى ساعتها ننزل من القطر دي، وانت بقى رايح على فين؟ ما انت برضيك راكب قطر الحياة زيي، وكل واحد فينا بيركب قطر الحياة دي وبينزل في محطة زي ما يقول قدره، ولا ايه؟